شو مستر سعيد؟ حبيبي. اهلين شربول، اهلين. شو اخبارك؟ حبيبي. شو حبيبي. ما بدنا نروح نعملنا هيك احتفال غير شكل براس السنة، نعملنا سهرة غير شكل؟ انت اللي غير شكل شربول، يعني رهيب حبيبي، genius حضرتك. حبيبي. اي راس السنة، اي قفا السنة، اي شعرات، اي شوارب السنة، مش حاسس بشي تأمر. لا ولو، لا ولو، ليش بتصير تحكي هيك يا زلمة؟ في اجمل منها هيك، نروح نحتفل بال 2011 ونستقبلها بفرحة. يعني فرحتني بهالنفسية الرائعة والعيشة والطيبة. حبيبي انت. رائع يا شربول. حبيبي. عندي سؤال إذا في مجال، معلش. تفضل تفضل ولو. حبيبي، بتذكر كيف استقبلنا سنة 2010؟ سنة 2010 استقبلناها، عملنا سهرة وعلى أساس إنه تكون سنة خير يعني. وأشهى الخير اللي إجا غير شكل merveilleux. شفت؟ عد معي تقبرني. يلا. المحكمة الدولية خير، رائع. القرار الظني خير، الغلا خير والكل، الكهرباء خير، الشوب اللي اجا خير، الجفاف وقلة الشتي خير، مجلس الوزراء المعطل خير. دخيلك دخيلك، بكفي خلص، بكفي خير، بكفي خير، تصبح على خير يا أخي. روق تقبرني، روق قبل ما تصبح وتمسي. شو؟ ما بدكش تعيد العالم؟ مش عيب؟ الكاميرا هون تقبرني، يلا تعال. يلا يلا جاي. ها؟ قرب هاي. ايوه. بلبنان. لبنان. بسنة 2010 وال11 وال12 وبقينا طيبين 13 و14 و15. أفشي بيبسط يا خيي. يلا mauvaise année à tous. À vous électriquement.